من 30 الفوق. ها باغي الصغر، ناوي على الصغر. ايوا انا غادي نموت شهيد. ما بين من 30 تموت شهيد، تاخذ الصغر تموت شهيد. ايوا هو جاك الزين تبارك الله حتى لبين يديك. السلام عليكم. سلام، لاباس؟ بلاتي بلاتي، تنقز، تخطيتيني انا ودايز المرا نيشان. الفقيه، غير اسمح لي، كنت في تاس، غير اسمح لي. ايوا ثبت، زير الصمته. انا مزير. السلام عليكم اختي. سلام. اسمك الله؟ نسرين. ها؟ نسرين. نسرين، طلعتي على قبل السي احمد، ياك؟ اه. نسرين، شحال في عمرك؟ 38، 38. 38. وانت يا افينك احمد؟ احمد. انا معاك. احمد ريح، احمد تما ريح. ما كاين. نسرين، 38 عام، فين ساكنه؟ الرباط، في الرباط. ساكنة في الرباط. مزيان. شو كيهنظر مالك؟ فايت فيك الزواج؟ لا، jamais. عزبه. اش كديري في حياتك؟ والو. ها؟ والو، جالسة في الدار، كندير حتى حاجه. تبارك الله، يعني ما تتخدمي والو، جالسة في الدار، بنيته مع راسك، محافظة على راسك في دارك. اه. ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله على الابتسامه، ويلي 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 ويلي. ايوا هادشي اللي كاين. السي احمد، ديتو، عرفتي شديتي. والله الا نش والله يا مستاج القدافي وما ديرش معاه، تهضرش معاه مزيان، انا نوري. لا، ما نهضرش عليه. انا نوري لك. لا. والله لا، لا، ما نقولها لك، هاد الناس تيبغوا المحنه، ما تيبغوش المضره، تبغوا تكون حنين مع راسك. شكرا. قولي لي يا اختي، كتكمي؟ كتشربي؟ عندك شي بليه؟ لا لا. ما عندك حتى بليه، zéro بليه؟ zéro بليه. والصلاة محافظة عليها شويه؟ مرة مره. مرة مره. يلا هضر مع السي احمد، تفضل تفضل. السلام عليكم. سلام. مزيان اختي، بخير؟ عطينا الشروط ديالك. كيفاش تعطيني الشروط؟ سلام، بخير، لاباس عليك، هانيه، تبارك الله عليك. ادوي يا صاحبي. واحد دوينا الفقيه، حنا كندويو. ادوي. حنا كندويو وي. الفقيه. فرش فرش. السلام عليكم. ما تجيش وانت تبدا دير، فرش. واه قلت لي تصلي غير مرة السلام مره. عليكم، بخير، لاباس عليك. مرة مره. لا. هضر، أنا خصني أدوي. انا خصني ما تصلي ودير الفقيه. هضر بعد، هضر هضر هضر، يصليو عليك ان شاء الله، هضر. انت كتصلي؟ الله يا ودي، انا صلا ما قطعت. شوف شوف، هضر معاه. السلام عليكم، بخير، تفضل. انا نديك، خصك تصلي. السلام عليكم، هضر معاه، بخير. قلت له السلام الفقيه، قلت له لاباس السلام. عليك، جو، عاوده عاوده عاوده. السلام عليكم، راكي مزيانه، بخير؟ اه، الحمد لله. والله ما الحمد لله. هي سول الشروط ديالها. واه، عطني اختي الشروط ديالك اللي بغيتي انتيا. انا نبغي نسكن بوحدي. فاش خدام هو بعدا، فاش؟ وانت فاش خدام؟ حيدي من جهة الشعه، حيدي انت من جهة الشعه. انا تسكني بوحدك. فاش خدام انت؟ يلا جاوبها، ها العامر. انا خدام شيخ قصاب. ينفر. لا، نصفار. قصار. اش غدير بين نصفار؟ اه. اش غدير بين نصفار؟ سكتي شوية انت، سكتي شوية انت، سكتي شويه. اذا راك واش كتشوف عاجبه ما الحال. عجبكش واحد قصاب؟ عاجبه الراجل عمكم، شتو القور، ها القور، ما كتهضري انت، خلي السيدة شنو تهضر غدير معاك. بين نصفار انت؟ شنو غدير؟ غير شوية غير شوية. لا، شي حمار، يكون غير شوف معقول. الفقيه. يكون معقول. الفقيه. يكون غير شوفي. معقول. لا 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 لا. لا. لا لا، خلي السيدة تهضر، هي اللي معنية بالامر، الله يرحم والديك. هضري مع السيد، شنو؟ قول لنا الشروط ديالك. هضري معاها انت، سولها شنو هما الشروط ديالها. واختي، واسم الشروط ديالك انتيا؟ انا مرحبا. قلت لك نسكن بوحديتي ويكون غير معقول، ما كيهمش شي حاجة اخرى. يعطيك 10 المليون في الشهر. هاك يا 10 المليون. لا، شوف شوف، هضر مع السيدة اللي قالت لك تسكن بوحدها، غتوفر لها السكن. الفقيه هذا تفلى، الفقيه راهم يتفلاو هذا. لا. اختي، أنا واش غتهضر كنتفلى. مع السيد بالمعقول انا ولا كنهضر لا؟ معاك، علاش غنتفلى؟ ايوا قول لها تسكت هي. ايوا. هي فقط سكتات. 10. ايوا الله يرحم والديك، ما بقاش نجي السلعة. هضري قالت معاك. لك. قالت لك 10 المليون طيوطا هذه هيليكس. طوني. هاد الزين ما يستاهلوش 10 المليون. اختي لا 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 والشاربه شي حاجة عادية عاديه. صافي انا خلي السيدة تهضر، الله يرضي عليك. صافي السي فقيه، اسمح لي. هضري مع السيد، سوليه شنو هما الشروط ديالك. واختي قولي لنا مرحبا، قولي لنا مرحبا، واش بغيتي؟ معاك كنهضر بصح. قولي لي شنو بغيتي، الشروط ديالك. هو تيسمعك هو. الشروط ديالي هو نسكن بوحدي ويكون المعقول، ما تكونش قلة النية. واه. وتهلا فيا. طبيعة الحال. وصافي، هادشي اللي كاين. ما الفلوس ولا هذا، انا كنخلي داكشي هو كيجي بوحديتو مع تيسير. الله يعطيك الخير، واه، شكرا لك. هذه انسانه معقوله. انت قادر توفر لها السكن ديالها بوحدها؟ كاين السكن. ديالك راسك؟ عندي السكن، واه، الله يودي. ها هي قالت لك تكون ساكنة بوحدها. طبيعة الحال، واه. حتى لهنا مزيان. وانت شنو هما الشروط ديالك؟ شنو هما الشروط ديالك؟ تكون مزيانه وتصلي، هادشي اللي بغينا حنايا، وتكون بنت مزيانه. هي بنيه عمرها ما ما نمشيش كنلك تزوجات. راسي. عزيبه مع راساتها، الحمد لله. مرحبا. ايوا حتى لهنا مزيان. واللي بغيت نسول هو بالنسبة لك انت، باش نحطوا النقط على الحروف، غنهضروا ان شاء الله تعالى بالنسبة قبل ما ندوزو لهذا الشيء، قول لي يا السي احمد، انت انت رومانسي شي شويه؟ شويه. كتعرف دير رومانسية شويه؟ وهذا ضروري رومانسي. حنين شي شويه، كتعرف تهضر، كلامك زوين؟ الله يودي، طبيعة الحال. ملي كتهضر مع المراة كي كتحس بها؟ ايوا ضروري تعامل المراة معاملة اما مزيانه. ملي كتهضر مع المراة كتحس بها كتقلق ولا كتزيان وكتضرب؟ لا، كان مزيانه خالد. هي من انت كتسمع كلامك، واش كتشوفها كتقلق وكتنفعل ولا تتشوف السيدة تبارك الله تتزيد تزيان وكتفرح؟ لا، بطبيعة الحال. تتفرح. الله يودي. مزيان، واخا غنديروا لكم واحد الامتحان صغيور بيناتكم. طوني grazie، واحد الامتحان صغيور بيناتكم، صافي؟ مثلا جلسي اختي، لا لا. واه واه، انا جالسه. ثبتي التليفون، حطي التليفون على قاعد. حتى التليفون على القاع. ثبتي. صافي، هي تبتاش، هي تبتاش. مثلا انت عارف ان العيالات مرة في الشهر كتجيهم ديك المرضى ديالهم ديال الشهر، انت راك عارف، كاين ولا ما كايناش؟ والتجاوب. كاينه كاينه، واه. انت في راسك مرة في الشهر العيالات تيمرضوا. واه الفقيه، واه، زيد. حيت كتمرض كتولي عا كتهترف. طوني grazie، حتى تمرض هاد المرة كتولي غير كتهترف في راسك. واه الفقيه. كتولي ما كتبقاش على طبيعتها، كتبقى تدخل وتخرج في الهضره، خصها غير باش تضارب معاك، خصها غير شي حاجة باش تضارب هي وياك، ياك؟ نيشان الفقيه، نيشان. نفرضوا مثلا هاد السيدة مثلا تزوجتو انت وياها، مشيتي تتنفر، انت نفار. خدمتي تنفار ديالك، جاي مع الدار، حليتي الباب، درتي برم، دخلتي للدار، مع تلاقيتيها هي مسكينه مريضه ما على بالاش، ضرباتك بطرشه، قالت لك فيك انت الحمار، باش غتجاوبها؟ الغايطه تجي فوق السطح. وي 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 وي. ها؟ الغايطه تجي فوق السطح. كيفاش؟ الغيطه تجي فوق السطح. باش غتجاوبها؟ تضربني انا بسقله وندخل. لا، ما يمكنش. ضربك بالسقله وتقول فيك انت الحمار. ايوا الفقيه، غادي نديهم، راه ما غاديش نديو بوليسي. انسان واش غتتعامل معها؟ كي غتتعامل معاها؟ غتضربها؟ لا، ما نضربهاش، ولكن خص لما تكون محترمه. ها؟ لما تكون محترمه. ولكن لا دارت لك هكا كي دير؟ لا ضربتني بسقلات، لا جوج سقلات. ضربات انت. ايوا. تعاودها. مسخوط وين هضرها مزيان، عرفت كي تهضر اصاحبي. هضر انت، هضر اصاحبي. لا، ما بقيتش باغا، ما بقيتش باغا تفقه. ايوا عجبك الحال من قالت جوج سقلات، عجباتك ياكي؟ انا ما بقيتش باغا. اودي فين عجباتني اصاحبي، بقيتي كتقبتي الورقة اصاحبي. كنا غادي معاك مزيان وغادي زوين وغادي قول اصاحبي، غير قول انا راجل، انا راجل ما غنضربهاش. وغنعرف كي ندوي معاها ونقول لها حبيبه مالك. غير نضحك الفقيه، غير نضحك السي معتق، غير نضحك ولا لا غير نضحك. اش غتقول ليها؟ لا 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 لا. انت جايبني مخازني هنايا. هذا السي معتق. صافي صافي. السي معتق، هذا اش غادي تقول ليها؟ انا عرفتك عا كضحك، راه من قبيلة عيني كنت عرفتك كضحك. اش غتقول ليها مثلا؟ لا لا، المراة ما تنضربش السي معاذ. لا، اش غتقول ليها مثلا لقيتها معصبة؟ كيفاش غتبردها؟ لا لا. قول له شحال كتصور في الشهر؟ اشري فيا. ما اش غتقول ليها؟ هي قدامك، انت دخلتي، هي كاعيه، هضر معاها. قول لها هي قولي لها مالك كاعيه. قولي لي مالكي كي كاعيه. قولي لي انت مالك مكلخ، قلنا لك قول انت غتقول ليها مالكي كاعيه، قولها لا. مالكي انت كاعيه. فين بقيتي؟ فين تعطلتي؟ ثلاث. نعم. جاوبها، فين تعطلتي؟ هنا حملت الفقيه. شتي فيه الدغل هذا، فيه الدغل. فين كنتي؟ فيه الدغل هذا، ما مصفيش. اشوف الفقيه، هذا غنقول لي هذا واش جواج ولا كوستا. قول لها فين كنتي. انا نقول لها فين كنتي. جاوبها. انت فين كنتي؟ لا، انت اللي غتقول لي فين كنتي. واه انا قلت لك فين كنتي. انت فين كنتي؟ انا اللي فين كنت. دابا هادشي بغيت تضيع لي الوقت. نوض. الفقيه هذا ما غاديش ما تخدمش الفقيه هذا. ايوا صافي، ما غنتفاهمش انا وياك، راه قلت لك قبيلة. واه الفقيه.